أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إيمان مفصل. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. إيمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. إقرار باللسان وتصديق بالقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إيمان مفصل. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. إيمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. إقرار باللسان وتصديق بالقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إيمان مفصل. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. إيمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. إقرار باللسان وتصديق بالقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إيمان مفصل. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. إيمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. إقرار باللسان وتصديق بالقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إيمان مفصل. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. إيمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه.
इक़रार बिल्लिसान व तस्दीक़ बिलक़ल्ब।